البنات انا من النوع اللي كنفلي الحاجة قبل ما كنديرها عندي في ال chariot كنفليها. vraiment تصدمت لانه اخر حاجة كنت كنتوقع هو انه الفروماج يكون فيه additifs حرام. ثلاثة ديال الانواع ديال الفروماج اللي شاركت معكم في الفيديو حرام اختي. هانتي غتشوفي دابا الصورة قدامك. Vraiment je vraiment choquée. بالخصوص هاد غودا، ما نقولش لكم انا احسن فروماج تيعجبني هو اختي غودا. لا لا، القضية حماضت vraiment. راه حنا كنضربوا الحرام بشتى انواع اختي. كاينه البنات حتى في هاد جيلاتي، هاد فين مكتوب glace اختي، surtout هذا حتى هو راه حرام يا اختي. ايوا اش غنديرو؟ ما ناكلو والو. Vraiment البنات، الحرام كاين partout في المواد الغذائية اللي كنستهلكو، بغينا ولا كرهنا. الله يهدينا، الله يعفو علينا، والله يعوضنا بما حسن. ما تنساوش قريب و partage. احسن déodorant اللي كيبقى le top du top، اللي ما عمر كي غتشكاي من الريحة ديال العرق، هو البنات هاد la marque Rexona. بزاف د البنات كيشكروها وبزاف د الناس، غزاله غزاله هادي. انا منهم البنات، هادي top، vraiment top du top. ها هي البنات، راه كاينه في لوكلير، اللي بغات تجي تاخذها كتهنى من شي حاجة سميتها الريحة ديال العرق اولا التعرق الشديد، surtout الناس اللي كتعاني بزاف من التعرق الشديد، فهذه راها واعره. Après les produits chimiques وداكشي ضروري ما تيكونوا فيهم، mais هذه مثلا تكوني مسافرة اولا هذا، فالصراحه كتنفع. كاينه هذه اللي اللون ديالها rose، كيبقاو البنات 96 ساعه. بطبيعة الحال حنا ما نبقاوش 96 اختي ساعه، و surtout دابا الصيف بلا تدواش. كاينه هاد ال violet وكاينه البنات ال rose. انا ال rose تقريبا هي اللي المهم مجرباهم بجوج، mais كتعجبني بزاف ال rose. 4 اورو و 69، وهاد ال violet 5 اورو 1. كاين البنات في هاد ال rayon هذا فين كاينين كاع les déodorants، كاع جميع الانواع. ها هما البنات، des promos واعرين في لوكلير. خليك اختي معايا، غنبدا لك بهاد ال Soupline هذا ديال هاد l'adoucissant ديال marque Soupline. هذا le concentré البنات، هذا راه ما تحتاجيش ديري بزاف، كديري غير شويه، راه vraiment كيعطي الريحه، كيخلي الريحة في الحويجات. 7 اورو و 13 ناقص 34%، كان كيدير 10 اورو 80 ونقصوا منه 34%، les deux كتاخديهم 7 اورو و 13، تقريبا واحد 3.1. وراه فيهم اختي هادو فيهم 60 lavage كل واحد. نقول لك شحال فيهم من لتر. حاطين البنات هاد les sacs de poubelle هادو ديال 30 30 لتر، كاين 50 كاين 30، مخلطين، 3 اورو 20 les deux البنات. Deux rouleaux de 10 sacs، كل واحد فيه 10 ديال السيكان اختي. دايرين des promos حتى في الحويجات ديال الوليدات الصغار البنات. Par exemple هاد l'ensemble هذا كيجي هو والشورت ديالو، pyjama court enfant pyjama، 6 اورو 95، كينقصوا منا 5 اورو. البنات دايرين 34% في هاد gel douche هذا، غتاخديه باورو و 97. هادشي كاين في لوكلير، وهاد la promo غتبقى اختي حتى ل 18 ماي، هادي غتبقى حتى ل 18 ماي، دايرين moins 34%. Le gel douche هذا ديال la marque Tahiti البنات، ديال la vanille، دايرين فيه 3 الاورو و 29، دايرين ناقص 34%، كان كيدير 4 اورو و 99. وراه فيه كاع النكهات اللي تحبي اختي. حاطين حتى هاد le Petit Marseillais حتى هو دايرين فيه la promo اختي، اولا un promo، دايرين له 2 الاورو 93 les 3. صراحة des bons plans، حاطين les 3 ب2 الاورو و 93، وتا هو فيه بزاف ديال النكهات. هاد les rasoirs هادو ديال هاد la marque هادو زوينين البنات، دايرين لهم 3 الاورو 82، حتى هما حيدوا منهم 34%. كاين les déodorants اولا هاد les sticks هادو 5 اورو و 59 les deux، كانوا كيديروا 8 الاورو و 49. حتى هما فيهم اختي النكهات والروائح. كاين اختي هاد les brumes هادو، شميتهم كاملين البنات، الريحة ديالهم زوينه. كاين هادو اللي عاديين وكاين هادو اللي فيهم دوك les paillettes، زعما لا بغيتي تبقاي تبري. 3 الاورو و 56، كان كيدير 5 الاورو و 40. 4 اورو البنات الكسيوات، 4 اورو. واعر. تجي شي وحده تقول لي حوايج Kiabi تا هما حوايج، وقيلا اختي انت عايشه في شي كوكب اخر من غير الكوكب اللي عايشين فيه. اختي انت شري la robe ب 40 اورو، 50 اورو. المهم طبقه ديال بنات الشعب، 4 اورو الكسيوات. شوفوا البنات، غتلبسها هاد العام والعام الجاي صافي ما غتلبسهاش. فنين. شتي فاش نقول لكم شي حاجة زوينه، يعني قطن زوين البنات. انا النيلو ما كنحملو ما كنقبلو، لا ليا ولا لولادي. 4 اورو. كاين هادي حتى هي ب 4 اورو. شوف ماشي كيحمقوا هاد الكسيوات. ها انت اختي شوف 4 اورو. البنات انا عندي l'abonnement مع اوركسترا، وتنجي فاش كنلقى هنا les promos كناخذ. كاين البنات هاد السريولات هادو راه ماشي البيجامه، هادو كيجيو باردين وفنين البنيتات. هادو je crois دايرين لهم 8 اورو، 7 اورو. كاين في هاد الشكل هذا، وكاين في هاد الشكل هكا، وكاين في داك ال rose زوين. jogging البنات ب 6 اورو. هاد السريولات هكا اللي تيجيو البنيتات لاصقين ب 6 اورو. ها نتوما البنات راه كياخذوهم. هادو les leggings اللي كيجيو من تحت الكسيوات هكا، هادو كاينين طوالين وكاينين حتى دوك القصيورين. 3 اورو البنات، 3 اورو، راه فيهم اللوينات. انت راه كاين حتى في هادو اللي كيكونوا هكا قصيصرين، 3 اورو اختي. لا، هادو 5 اورو البنات، هادو 5 اورو اللي فيهم الوريد. شوفي الكسيوه 4 اورو عاوتاني، 4 اورو، زوينين. انت اختي ها وهنايا حاطين هاد les bodys اولا هادو اللي كيجيو مع السريولات à partir de 2 اورو 50. هادي par exemple دايرة 2 الاورو البنات، 2 الاورو، 2 اورو. وشوفوا pour les garçons les baskets وداكشي. ها نتوما البنات زوينه، هي خفيفه. شحال اختي هادي دايره؟ والله الا فنه هادي، mais le prix اختي. كاينين صنيدلات عاوتاني ديال الوليدات ها هما. انا شوفوا انا les chaussures شي حاجة اللي كنبغي نشريها تكون bonne qualité، يعني كنفضل نمشي لنايك، نمشي هكا البلايص اللي كيكون، على حقاش الرجيلات كنقول شي حاجة اللي من الاحسن. par exemple هذه دايرة 15 اورو، غتزيدي مثلا عليها 15 اولا كاع تشريها حتى ب 40 اورو، ولكن شي حاجة زوينه. mais الحوايج البنات، الحوايج راه دغيا كي دغيا دغيا. ايوا جي عندي وقولي لي سناء ما قلتيش ليا. انا اختي قلت لك، ودابا نيت غنحط لك الفيديو باش يلاه اختي قريب، الله يسهل عليك و partager مع صحابك. حاطين البنات هاد البرومو واعرة في صنيدلات اختي، صيف صيف. شوفي ليا كانوا كيديروا 17 الاورو و 99، ردوهم 9 الاورو، قولي 10 اورو، mais واعرين البنات. شوفوا الشكل ديالهم كيحمق. كاين هاد الشكل حتى هو، هادشي راه في جيمو البنات. غنحاول نحط لكم الفيديو tout de suite اختي. جيمو شوفي 10 الاورو، صنيدله واعره. عندي اختي شوفي مع الصبع داك الضفيرات تكوني مقاداهم، داكشي classe. كاين اختي هي هذه ب 10 اورو. après كاين هذا ال style هذا، كلهم زوينين. كاين هذه، كلشي البنات 10 اورو، دايرين فيهم برومو. شوفوا البنات هادو، شوف واعرة يا اختي، شوفي شوفي فنه عرفتي و confortable. هادي كاين في هاد اللوين وكاين اختي في هاد اللوين. هادو دايروا لهم البنات 24، هادو ماشي en promo. هذا الجديد ديال الصنادل في جيمو اختي، هادو ماشي برومو. شوفي ليا في الصفيفر عاوتاني، يا سلام. ضروري ضروري يكون عندك هاد le produit اولا هاد المكمل الغذائي في الدار اختي ديال la marque جوفامي. المكمل كنشاركو معاك الا كنتي مريضه اولا عندك شي مرض مزمن، فضروري ضروري من استشاره طبية. كنشارك معكم تجربتي الشخصية، مفيد للناس اللي كتعاني من القولون العصبي. خميرة البيرة عبارة عن بروتين، انا كناخذها في الصباح مع ماء دافي، نص ديال الكويز الماء دافي، فهي كتقوم بتنشيط البكتيريا النافعة في الامعاء. راها en promo اختي في اوشون. هذه اللي كنشارك معاك عبارة عن comprimé، كاينه فيها traitement اولا العلاج ديال 50 يوم، 50 نهار. كل نهار كتاخدي حبه في الصباح على الريق مع نص كاس ديال الماء دافي، وكتسالي واحد نص ساعة عاد كتاكلي الوجبة ديالك الصباح الفطور. كتحسن مستوى السكر. اللي واعر فيه هاد levure de bière هو انه كترفع المناعه. الناس اللي كيعانيو ديما كيكحوا، ديما مرضين، فهادي كترفع المناعة vraiment. بغيتكم تجربوا هاد levure de bière، راه هذا كنز واعر خاصو يكون عندك في الدار.